واشرف حكيمي، وجمع معنا راسك اصاحبي، جمع معنا راسك. راه ما لعب ما والو هذا، راه ما لعب ما والو. هاد التفليه كدير مجهود كبير، كترجع كديفوندي كتطلع، ولكن راه ما لعب ما والو. طماع اخويا، ما لعب ما والو. هاد اللعب كاع ما كتقد ديرو مع باريس سان جيرمان. انا مبلي باريس سان جيرمان، كنتفرج كاع الماتشات ديالو. هاد اللعب ما كتقدش ديرو مع ديمبيلي ومع الطبقة اللي معاك. كتجي المنتخب كدير ما بغيتي، كدير ما بغيتي. حشومه اصاحبي، فقسينا في الماتش ضد هولندا. oui واش دابا ديك الكره دخلنا عليكم بالله، الناس اللي كتفرجوا خليو لي الاراء ديالكم في les commentaires. واش حكيمي هذيك الكره اللي جاتو ضربه في barre سهلة بيد ديالنا كان ينفسنا، كنا غادي نلعبوا مرتاحين ونجيرو الماتش، ياك؟ غيوليو هما اللي مضغوطين ماشي حنا، وراها طلعوا ماركو علينا. دابا ديك الكره اللي مشى بها، واش كون كان في باريس سان جيرمان طالع مع ديمبيلي واش ما يعطيهاش ليه؟ كون كان معاه مبابي ما يعطيهاش ليه؟ والله تيعطيها لهم، والله تيعطيها لهم. كيجي المنتخب كيدير هاد اللقطات هادي، غادي معاك السيباري ساهله، غتعطيه في الشبكة poteau خاوي، وراك خارج العناوي غتعطيها ليه ضربه في poteau ساهله، جوج اختيارات ساهلين، مشيتي ضربتيها ب barre وصعبتيها. اللي كيتفرجوا في كره بالعقل، دابا خرجنا من العاطفة، سال الماتش فرحانين، فرحنا بهم، ولكن نهضروا في الحق. واش اخوتي ما عصبكمش حكيمي في هذا الماتش؟ ما عصبكمش بهذا اللعب؟ كيتقاتل كيطلع كينزل، ولكن راه في شي بعض المرات راه ما كيبغيش يرجع يكوفري، صافي ملي كيقول انا طلعت هاجم تخليهم يكوفريو عليا، وكطرا شحال من كيخلي بلاصتو، كنوليو مصيدين في شحال من كور. اللي كيتفرج وكيلاحظ يعرف هادشي، كيخلي بزاف ديال l'espace وما كيتسوقش من هاد الناحية. وثاني حاجة كيدير بالو مع الادوار الهجومية، وباغي ماركي، باغي فهمتي بحال هو مهاجم حتى ظهير، عطي assist، عطي كره، كنتي غادي تخرج علينا على والو. دابا كان يمشي لنا الماتش، كون راه حنا رابحين، كون راه حنا نجيريهم ماشي هما اللي يجيريهم. لعبوا لهم على ال contre يطلعوا دغيا نزيدهم الثاني ولا نجيرو الماتش ونخرجوا رابحين 90 دقيقة، وكاع ما نديرو داك المجهود البدني ديال 120 دقيقة. واش خوتي متفقين معايا ولا لا؟ واش لاحظتوا ان حكيمي طماع في المنتخب، اناني في المنتخب الوطني، عكس مع باريس سان جيرمان كيعطي assist، كيماركي، يمشي بحال هكاك جوج، واخا هو poteau يقدر يضرب، كيعطي كره، كيعطي كره. حنا معنا لا، كضربوا poteau. علاش؟ شنو الفرق؟ شنو الفرق؟ ما فهمتش انا. قول لي الراي ديالكم اخوتي نتوما، شنو بان لكم في اشرف حكيمي في الماتش ضد هولندا؟ واش عصبكم ولا لا؟ واش عصبكم ولا لا؟ دو بصراحة واش عصبكم ولا؟ بزاف انا تلاقيت معاهم بزاف الدراري هكا كنهضر، عصبهم اشرف حكيمي في هذا الماتش، ما كانش في نهارو. لا هو لا ابراهيم دياز لا اوناحي لعب مزيان في هذا الماتش صراحة، هو اللي كان هز، هو اللي كان شاد l'équilibre ديال ال milieu، هو اللي كان كيحرك الكره وعطى بزاف ديال les passes في العمق اللي مشينا بهم كنا نماركي، اللي عطاه لاشرف حكيمي. بحال هذيك الكره الثانية ديال اشرف حكيمي غادي بها طيط كنتي سريع، جا مدافع ثقيل وراك وسبقك وطاكل وحيدها. ويلي يا صاحبي، كتلعب في باريس سان جيرمان في niveau ال haut niveau، احسن arrière droit في هاد العشر سنين الاخرى، من احسن les arrières droits في التاريخ، وما قادش انك منين مشيتي تضرب كره قبل ما يوصل لك، دخلتي ال carré ضرب، بقيتي متردد ما عارف شنو كدير، جا طاكله. ما كنتيش في نهارك ضد هولندا، ما كنتيش في نهار. كتجري، كتمشي في les espaces، كتحاول كدير مجهود بدني كبير، ولكن راه في شي اوقات حاسمة ما كتكونش في الجاهزيه العقلية ديالك اخويا، ما كتفكرش مزيان. كنتمنى اشرف حكيمي يخدم على هاد la côté، انه ما يلعبش فرديا، يلعب جماعيا في المنتخب، حيت يجيوه بزاف ديال الكواري بحال هادو. ان شاء الله ضد كندا في الماتش الجاي ان شاء الله نهار السبت، نتمنى يستغلهم وما يطمعش. وثاني حاجة ما يخليش بلاصتو بزاف دفاعيا، حيت ما كاينش اللي كيكوفري، كنطلعو كنبريسيس وكيضربونا في الظهر، وهادي عاقبة كلشي. غدا بقاو معنا ان شاء الله، غادي نهضروا على ماتش ضد كندا اللي مباراة فخ، مباراة صعيبة بزاف. كيهضروا راه دزنا كندا نمشيو نلعبوا في فرنسا، صافي دازوا هما كندا وبداو كيوجدوا لفرنسا. لا خوتي، كورة هادي راه تقدر كندا تقصيك. الا دخلتي بهاد العقلية صافي كتوجد لفرنسا، تقصيك كندا. وكنتمنى انه يكونوا في الجاهزيه وال focus ديالهم على هذا الماتش ويبريباريو المدرب والطاقم ديالو، يكونوا وجدوا لعابه لهذا الماتش ذهنيا وبدنيا، حيت لعبنا 120 دقيقة اللي صعيبه. نهضروا في هادشي كامل غدا ان شاء الله. ما تنساوش تشاركوا في القناه. اشرف حكيمي، كنتمنى تجمع معنا راسك في هاد la côté. شكرا لكم بزاف على المشاهده، خليو لنا الاراء ديالكم، ما تنساوش تشاركوا في القناه، ديروا like la vidéo. Peace out.